من بعد تغيير الدستور، وتغيير الدستور غادي يكون شامل وكاين مفاجآت. عندي مكاتب ولائيه في جميع الولايات، عندي مكاتب ولائيه تاع الحزب وعندي مكاتب ولائيه تاع المنظمة. نسعى باذن الله الى الوصول الى هذا الرقم، بالرغم انه رقم خيالي نوعا ما، ولكن نحاول قدر الامكان اننا نكون في المستوى. ترشحت للرئاسيات مترشح حر، راني رقم 53، وتحية الجزائر وربي يكون الخير. انا والله لا ابخل جهدا، انا لا ابخل، ابذل كل ما في جهدي من اجل ان تكون الجزائر للجزائريين. ديركم فطور شخشوخه، الحاجة ديركم شخشوخه مصلي على النبي بالحم الضربان. البرنامج تاعي كامل ومتكامل يمس الدولة الجزائرية كامل، المجتمع الجزائري، واللي هو على سبيل المثال اعطاء السلطة الرابعة المكانة الحقيقية تاعها وتحسينها. انا عندي رؤية، والرؤية هذه وين عالميا. إلى عندك الفيسبوك هنا دير الامن والامان والسلام في العالم، ساحة وهذا الصطاد وشحال فيه وشحال كذا، هذيك انا ما انا على حاجة اللي تهمك وتهمني. ما نقراش بزاف، ما نقرا بزاف ما والو، وانا كون جيت نعرف نضرب الكمبيوتر هكذا العالم كاع يتريقل، ما نعرفش. نروح للكاتب ندير جملة يرجعها لي جملة واحدة اخرى. Bien sûr جاتني فكرة، parce que انا شفت بكل صراحة، انا والله ما سبت انا ال niveau كاع ما كاش المهزلة في الجزائر، هذه المهزلة اللي يجي ترشح. انا نقول بكل صراحة نعاود صفحة جديدة، المحابس كاع نطلقهم و les criminels نطلقهم، وانا نخلص عليهم، انا نخلص واش كاين la charge هكذا. اللي يقراو هذوك تاع الجامعيين هذوك بكل صراحة يدوا 400,000، انا نقولوا تولي 6 ملايين، فهمت؟ وكل عام تروح تحوس.